عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم طريقتي في الدجاج المحمر بالتغميره. تيجي محمر مزيان وتيجي لذيذ، وتنتمنى تجربوه. وما تنساوش اني في التعليقات الزوينين ديالكم. وعلى بركه الله ندوزو للمقادير ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. نبداو في التشرميله ديال الدجاج. عندي هنايا جوج دجاجات فيهم 2 كيلو 100 غرام كي تشوفوا هنايا، مغسولين منظفين بطبيعه الحال. عندي هنا ندوزو للتوابل. عندي هنا نص معلقه ديال السمن الحار، عندي هنا ضمه ديال الزعفران، عندي هنا شوي ديال نص معلقه ديال القزبور اليابس، عندي هنا 2 معالق ديال الشكينجبير، وعندي هنا 4 معالق ديال البزار، وعندي هنا معلقه ديال الزعفران، عندي هنا 4 سنان ديال الثومه اللي محكوكين، عندي هنا شوي ديال راس الحانوت من طبيعه الحال مع الصهد، ما انا ما مكثراش، دايره كميه قليله، وعندي هنا ورقه الغار كي تشوفوا معايا، وعندي 2 حبيبات ديال قعقله، وعندي هنا كميه ديال الزعفران الحور اللي انا مرقداه في الماء كي تشوفوا معايا، وعندي هنا قزبر والمعدنوس 2 معالق كبار تقريبا عامرين، وعندي هنايا شويه القلب ديال المصير، وعندي هنا عصير اللحم بطبيعه الحال. دابا على بركه الله نبداو في التشرميله. بسم الله. نبدا بعصير اللحم الاول. ناخذ عصير الحامض كي تشوفوا. هنا عندي القلب ديال المصير، غنزل القزبر والمعدنوس، ندير ديك الضمه نديرها هنا، الذوب ديال الزعفران، ندير داك شويه السمن. هادو انا ما نحتاجهمش دروكا، تنديرهم في قلب ديال الدجاجات، غادي نحطهم عندي هنا. صافي نخوي التوابل كلها هي، نزل التوابل كلها هي، دير داك الزعفران اللي نحطو في الماء، كميه ديال الماء طبيعي الحال باش نشرب من الدجاج. بسم الله. نخلط دابا شويه ديال الدجاج، صافي بقى تحليه داك السمن مع داك المصير اللي انا دايره. بسم الله. نهزو الدجاج بطبيعه الحال، نحاول نشرب الى هادشي. بسم الله. حاولوا كلشي يطلع لنا نعمرو ديك التشرميله. بالنسبه للدجاج انا غادي نشرملو ونخليه يبات بشرمله. دابا انا في العشيه بغيت نخليه يبات حتى الغدا ان شاء الله، عاد نديرو باش ما بقى في التشرميله ديالو تيشرب، تيجي لذيذ بزاف. نقص الدجاجه ثانيه.
تقريبا هادي نص هاد الدجاجه هنايا. النار هذا جاني صغير شويه، كنبقى نشرمل عندي براحتها حتى هي بلا التشرميله ديالها. نبدا مزيان في هاد الشرميله. صافي هنا انا شرملت الدجاج، غادي نخليه كي قلت لكم يرتاح يبات حتى الغد اللي عاد بغيت نطيبو. انا هادي بغيت ندير نص تقريبا داخل ديال الدجاجه كي تشوفوا معايا. هنايا عندي حبيبه ديال قاقله، هنايا ترميهم في القلب ديالهم تيتلقوا ديك النسمه ديالهم تتجي لذيذه. بالنسبه للقشيوشات انا عندي كميه اخرى ما غاديش نديرهم في التشرميله، بغيت تنسلقهم بطبيعه الحال، ديك الساعات نقطعهم ونديرهم مع الدجاج وغادي تشوفوا معايا الطريقه ان شاء الله. دابا هنا الدجاج تنجيبو تنسدوه هكايا، الطريقه معروفه بطبيعه الحال، ما يمكنش حتى شي واحد متعرف ليها ماشي تعرف ليها. صافي هنا سدات معايا الدجاجه، غادي نقلبو على جهه الصدر باش يشرب ديك المريقه، عفوا باش يشرب الطوابل ديالو ماشي المريقه. صافي نفس الطريقه اللي درت لهداك غادي نديرو بالحدا. دابا غادي نخليه ان شاء الله حتى الغد ليه عاد غادي ندوز نطيبو. دابا انا رجعت معكم للدجاج اللي شرملتو خليتو يبات في التشرميله ديالو تيشرب التشرميله ديالو. انا هنايا في الكوكوط مشلده جوج بصلات كبارات هما كي تشوفوا مقطعهم رقيق بزاف. ودابا على بركه الله غادي ندير الدجاج. وهنا الدجاج شديتو درت ليه الخيط عقدت ليه رجيلاتو بالخيط كي تشوفوا معايا والجنيوحات ديالو. دابا على بركه الله غادي نديرو غادي ندير ليه الصدر ديالو اللي رجع هو الكوكوط تحت ديال الكوكوط تقريبا. حتى انا هنا هذه جاتني صغيره ماشي مشكل وغادي نردو. دابا انا هنا غادي نشعل ليه البوطه وغادي ندير ليه الماء ديالو المرق ديالو فاش يطيب على بركه الله كتشوفوا معايا. دابا نشعل ليه هنا البوطه ونقصها بغيت نخوي داك المرق اللي كان مرقد فيه كتشوفوا معايا هو الجنيوحات ديالو. صافي هما هنا هنايا غادي نشعل البوطه. ديك البوطه كي تشوفوا معايا ونقصتها وغادي نردو نخليه يطيب. هنا دزت لديك الكبيده والكوينصات غادي نديرهم في الماء يتسلقوا. غادي ندير لهم ورقه ديال عصا سيدنا موسى او ورقه الغار وغادي ندير ليه جليده ديال الحامض وغادي ندير قطيره ديال الخل هكايا باش يتسلقوا تحيد ديك السوريه ديالهم. راني شعلت ليهم وغادي ندير شوي ديال الملحه بطبيعه الحال فاش يتسلقوا. صافي تنخليهم هنا تيتسلقوا وتنخلي الدجاج ديالنا طيب. هاد الدجاج ديالي كي تشوفوا معايا هو طيب هنايا. عندي هنايا نص كاس ديال الزيت او تقريبا كاس الا ربع ديال الزيت كي تشوفوا معايا مخلط ما بين زيت الزيتون والزيت النباتيه. دابا بغيت نخويه على بركه الله. بسم الله. خليته حتى تشرب تقريبا في ديك المريقه ديالو في ديك لاصوص ديالو اللي عاد درت الزيت. صافي دابا هنايا انا تنغطي تقريبا هنا نص غطا كي تشوفوا معايا هكايا ما تنغطيش كله. صافي تنخليه يطيب على راحته ونقص عليه البوطه من بعد يطيب ندوزو نشوفوا. بسم الله على بركه الله. دابا كي تشوفوا معايا هنا الدجاج طاب
دابا انا هنا بغيت نحيدو كي تشوفوا معايا. صافي هنا هو طاب كي تشوفوا معايا. ندوزو دابا المرحله الاخرى ديال هنايا. المريقه ديالي انا هادي نخليها تتغمر. دابا بغيت نزل فيها الكبيضه والكوينصات اللي قطعت اللي سلقتهم وقطعتهم، ونشعلها البوطه ونخليها تتغمر معايا. صافي انا هنا شعلت ليها كي تشوفوا معايا. صافي غادي نخليها تتغمر المريقه ديالي وندوزو. دابا ان شاء الله غادي ندهن الدجاج كما تشوفوا. غادي ندهنو بالزبده وغادي ندخلو الفران تيتحمر. لما هو تحمر بتكون المريقه تغمرات ليا هكا كي تشوفوا معايا. كنهز الزبده. يمكن لكم ديروا الزبده مع شي حاجه صوص هكايا ديال كاتشاب او اي صوص بغيتو او المطارد اللي يعجبكم. انا ما تنديرهاش، تندير هي الزبده. صافي تندهنوها بالزبده وصافي هكا. دابا غادي نمشي ندخلو الفران يتحمر ونرجعوا ان شاء الله المرحله الثانيه. الدجاج من بعد ما خرجته من الفران يتحمر، شوف كي تيجي. المريقه ديال التغميره ديال الدجاج ها هي وشدتها. صافي دابا ان شاء الله نقدموا الدجاج. كتيجي متغمر بحال ديال العراسات كي تشوفوا معايا. صافي بارك عليا هنا تاع المريقه تشوفوا الطاهره بارك عليا هنا. دابا غادي نجيب الدجاج حمرت ونحطو بالطريقه هذه. تنخلفو هكا هي كي تشوفوا. هنا كنزينو بشوي طريفات ديال المصير. شوفوا معايا. هنا عندي مصير البلدي داكشي باش يبان لكم محمر مزيان طيب مزيان. شي علاش دابا ترقبوا بالزيتون والشرمل. الدجاج ديالنا من بعد ما حمرته وخرجته من الفران تيجي محمر مزيان وزينته بقطع تاع المصير. التغميره ديالو تجي لذيذه بزاف بطبيعه الحال، ورافقته بشليضات كي تشوفوا معايا بزيتون محمض وبطيطه مقليه وشليضه عاديه كي تشوفوا معايا. تنتمنى تجربوه وما تنساوش اشتركوا في القناه وديروا لي لايك. وشكرا الى فيديو اخر ان شاء الله.